هذه المحاولة بعنوان الحنين إلى شيء في يوم ثلاثاء 22 من شهر نوفمبر 2016. الحنين إلى شيء اسمه غد ظاهر. الحنين إلى شيء ينير ظلام هذا الزمان. الحنين إلى وقت كان لامعا. الحنين إلى اللمعان. الحنين إلى الابتسامة المشرقة. الحنين إلى النظرة الدافئة. الحنين إلى اليد الحنون. الحنين إلى رأفتك. الحنين إلى عطفك. الحنين إلى الماضي بكل أجزائه، بكل ما تركه من بصمات. الحنين إلى تلك اللحظات التي أصبحت نادرة إن لم تكن منعدمة. الحنين إلى ذاك الوقت الذي كان يحمل كماً هائلاً من الانتظارات ومن الآمال ومن الأشواق. ذاك الوقت الذي كان يحتمل كل شيء. الحماقة، حماقة الرؤية، حماقة الهدف. كانت هناك أهداف، كانت هناك متطلعات، كانت هناك أشياء تنتظر، كانت هناك معجزات تنتظر، كانت هناك كل الاحتمالات قائمة. الحنين إلى شيء اسمه نهار بجانبك، وليلة برفقتك، ليلة تحميني فيها من كل المخاطر. ليلة أسهر فيها لكي لا تأخذني الكوابيس إلى العوالم المظلمة. أحن إلى نظرتك، أحن إلى كلامك الجميل،
أحن إليك عندما كنت تنتظر مني الكثير، عندما كنت تؤازرني، وتريني كيف أسلك الطريق. الحنين إلى شيء اسمه رغبة في الحياة، رغبة في الاستمرار، رغبة في أخذ القرار. الحنين إلى شيء اسمه التعجرف، اسمه العزة بالنفس، اسمه الطموح، اسمه القوة. كانت هناك قوة كبيرة لا تخيفها صعوبات ولا تحديات ولا مخاطر. الحنين إلى الإنسان الذي كنت، الحنين إليك وإلى كلماتك الأولى مرحبة بي وفاتحة لي الطريق، طريق قلبك. الحنين إلى تلك الأرض الخصبة، الحنين إلى ذاك المطر، الحنين إلى تلك المناظر، الحنين إلى تلك النزهات. قوس قزح وشتاء ربيع وحلزون تسرح، وأنا طفل ألتقط الحلزون. الحنين إلى أرض كانت معطاء، إلى أرض كانت تجود بسنابل غليظة، سنابل كانت الرياح تلعب فيها. كان هناك منظر جميل كأنه بحر من السنابل يتمايل. الحنين إلى أيام لم يكن فيها معنى للخوف ولا للتردد ولا للمساءلة ولا للتساؤل. ما معنى أن نكتسب هذه الحاسة، حاسة الترقب والانتظار والتأمل كثيرا قبل فعل أي شيء. هكذا الكهل يختلف عن الطفل. الحنين إلى ذاك الشاب الذي كان يرى العالم دون ما أن يحيد عن هدفه. كانت له رؤى،
كان يريد أن يسير بعيدا. الحنين إلى الأيام المعطاء، إلى الأيام الكرام. الحنين إلى بلاد بعدت، إلى أقرباء ماتوا رحلوا. الحنين إلى لحظة واحدة بجانبك مرة أخرى وأخيرة ستكون معي، ستكون بجانبي، وستعطيني من قوتك ومن صلابتك ومن كلماتك ما يمنحني فرصة لكي أنهض وأقوم، لكي لا أبقى هكذا ممددا على سرير الاحتضار. الحنين إلى شيء، إلى مسلك. الحنين إلى مخرج. الحنين إلى شيء اسمه الحل. الحنين إليك. هذه المحاولة لم تكن صائبة كثيرا، لأنها خرجت بعض الوقت عن الالتزام بالحنين، وأنا مضطر لإغلاقها لأنني أمام مشكلة مع الويب كام، ولكي لا يكون هناك تسجيل في الأخير لا يصبح مستحيلا سماعه، فأنا سأنهي هذه المحاولة على أمل أن أرجع إليها مرة أخرى، لأن فيها كثيرا من لأنها غنية ببعدها وبكل متجلياتها، غنية بأبعادها وليس بعدها، بأبعادها لأنها تسمح لنا بالرجوع إلى الوراء. فإن كنا قد هرمنا فلنا ماض طويل يمكن أن نعود إليه، وباسم الحنين نرجع إلى صفحاته ونتنزه ونسرح بين ثناياها، ومن صفحة إلى أخرى ومن حقبة إلى أخرى، دون ما أن يكون هناك لزوم لنظام أو لاتباع تسلسل ما، إنما هي الحرية الكاملة في هذا الميدان، حرية الحركة في مجال كبير شائع كحياة فرد أصبح كهلا وله طفولة وله شباب وله أيضا مر بكل الأوقات وله ارتسامات تجيء من كل هذه المراحل.